بزاف شركات تلقاهم حاطين l'audience تاعهم كاع في مرميطه واحده ويسيو يبيعوهم message واحد، ومن بعد يقول لك ال marketing digital ما ينجحش. اروح نقول لك وعلاش وكيفاش تبيع لكل type d'audience. الحاجة الاولى لازم تعرفها باللي ربي خلق وفرق، يعني تقدر تلقى زوج عباد عندهم نفس المشاكل، عندهم نفس les besoins، بصح كل واحد كيفاش لازم تسوق له. عندك ال type الاول واللي تلقاه facilement باش يونجاجي معاك، هذا واش هو محتاج؟ un contenu direct يهضر على ال service تاعك ولا ال produit تاعك وكيفاش راح يحلوا المشاكل تاعو. contenu كيما هذا يكفي باش يكونتاكتيك وتقدر تبيع له. عندك ال type ال deuxième، هدايا اللي لازم vraiment تخدم له un contenu éducatif وفي نفس الوقت يسوق للمنتجات الخدمات تاعك، وين تعطي له معلومات تفيدو وفي la fin تزيد تكونفيرمي له بلي produit ولا service تاعك صح يفيدو. عندك ال type troisième، وهدايا اللي تلقاه يشك في كلش، اللي توري له ما يقتنعش بيك، دير له contenu éducatif ما يقتنعش بيك، تقول له باللي ال produit تاعي ولا service تاعي هو كيفاش يفيد ما يقتنعش بيك. هذا واش لازم ندير له؟ ندير له des cas réels، ندير له des vidéos UGC، ندير له vidéo testimonial تاع des clients اللي خدموا معايا ونجحوا ونزيد نريتارجيتيهم به. عندك ال type ال quatrième، هادو ما نلقاوهم بزاف في les commentaires négatifs. واش تقول له؟ يعطيك ال contraire. تقول لي هذا كيفاش نبيع له؟ هذا ما تبيعلوش parce que حيضيع لك وقتك ويخسر لك ال budget de marketing تاعك. donc الحاجة هنا اللي لازم تفهمها c'est que مهما كان l'audience تاعك تتشابه في les besoins، في المشاكل، في الاهتمامات، ولكن كي تعرف مليح وتتديها مليح حتقدر تفرقهم buyer persona، كل واحد وال type تاعو وكل واحد ال message اللي تخاطبوا به. صح، دركا قول لي في ال business تاعك واش من type d'audience تلاقى به بزاف؟ قول لي تحت في les commentaires باش هكذا نقدر نمد لك عليه plus de détails ونعطيك des exemples كيفاش تقدر تسوق له.